رح نتعرف اليوم عن ميزة بطنجرة النينجا رح تريحكن كتير من لف البطانيات والدوارة وين منحط العجينات بالبيت كرمال يدفوا، وخاصة بالشتوية. أما اليوم مع هالميزة بطنجرة النينجا بتكبسوا الزر وبتروحوا بتشربوا لكم فنجان قهوة، بيكون اختمروا العجينات وصاروا غير شكل. اسم هذا البرنامج بطنجرة النينجا برنامج Proof. طريقة عمل هذا البرنامج، بنكبس على زر التشغيل بنشغل الطنجرة، والطنجرة على النظام الأول نظام الطبخ العادي. ننزل على البرنامج الخامس برنامج Proof برنامج التخمير. من على اليسار بالأسهم تختاروا الحرارة، والحرارة بين 20 وال35، ومن على اليمين نختار الوقت كمان بالأسهم لفوق ولتحت بنحدد الوقت. كرمال ما تملوا كبسوا الكبسة متواصلة بتصير تزود 5 5، أو بالعكس كبسوها لتحت بتصير تنقص 5 5، طبعا بشكل متواصل. وبنكبس على زر start ليبدأ البرنامج، وبعدها بتعجن العجينات بحيث تخلوا الطنجرة شغالة بين 5 لل10 دقايق قبل ما نحط فيها العجين. بس خلصتوا بتفتحوا الطنجرة وبتكونوا حاطين الشبكة بأسفل الطنجرة، بتحطوا طاسة العجين وبترجعوا بتسكروها وهي راح تتابع البرنامج لأنه شغال. وبس خلص الوقت بيكونوا اختمروا العجينات وصارت أمورهم تمام، وبتفتحوا الطنجرة مثل ما انكم شايفين، وبيكونوا عجيناتكم اختمروا وطالعين شي بشهي على الآخر. خبرونا أسئلتكم بالتعليقات، ولا تنسونا من الإعجاب بالفيديو والمتابعة ليصلكم كل جديد، وسلام.